مرحبا بعدا بالمشهد 24 و24 ساعة وحنا كنشوفوا في المشهد. عبد الواحد المجاهد مخرج سينمائي ورئيس الجمعية المغربية للفن بلا حدود ومدير مهرجان سيني بلاج. مرحبا بكم في الدورة السادسة لمهرجان سيني بلاج. هذه الدورة اللي غتكون استثنائية، دورة وطنية بامتياز، ببرمجة مغربية، لا من ناحية الأفلام لا من ناحية لجنة التحكيم. برمجة اللي غيكونوا فيها مجموعة من الورشات اللي غيستافدوا منها الطلبه والناس اللي مهتمين بالشان السينمائي، اللي غادي تكون في دار الشباب ابتداء من الساعه 11 كل يوم من 27 حتى ل 29. كل يوم غادي يكونوا ورشات، وايضا غتكون ندوات، منهم ندوه ديال التوزيع السينمائي، وغيكون ماستر كلاس مع المخرج كمال اللي غنستافدوا من التجربه ديالو بزاف. وغتكون افلام في المسابقه الرسميه، افلام اللي تنتجات ما بين 2024 و 2025 اللي ما استطاعش الجمهور انه يشوفها في القاعات السينمائيه، فمرحبا بالجميع انه يشوفها في سيني بلاج الهرورة. النجوم المكرمين ارتأت اللجنة أنها تكرم ثلاثة من العمالقة ديال الشاشة المغربية، اللي هو حميد الزوغي الكبير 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 فعلا الكبير، حميد الزوغي الممثل والمخرج والمنتج. وأيضا تكريم نادية النيازي الممثلة الراقية، وكذلك السعدية لذيذ اللي اشتغلت في مجموعة من الأفلام وضحكت مجموعة من الناس في التلفزيون واشتغلت في مجموعة من المسرحيات. فهاد ثلاثة الهامات كما تنقولوا غيتكرموا في ليلة تسميها ليلة عرس، ولا ليلة النجوم اللي غادي نحتفلوا بهم كاملين. وغادي نقول الله يطولهم في عمرهم كاملين، والله يخلي لنا السي حميد الزوغي اللي هو اللي مركزين عليه اليوم مزيان، لأنه يستحق التصفيق ويستحق أن ننحني له إجلالا وإكراما. خصوصا الدورة، شنو هو الإضافة ديال الدورة؟ شنو الجديد ديالها؟ الجديد ديال هذه الدورة أنها دورة وطنية، قلتها أنها دورة وطنية، ما كاينش الأجانب، ما كاينش أفلام أجنبية، ما كاينش لجنة تحكيم أجنبية، الكل هو مغربي، يعني داخل المغرب يعيش داخل المغرب. لكن الضيوف كاين ضيوف، مجموعة من الضيوف الأجانب اللي غيحضروا المهرجان، اللي جايين خصيصا باش يحضروا المهرجان. كنقول للجمهور مرحبا به مرحبا به اليوم 26 اللي هو اليوم اللي غادي يكون عرس سينمائي بامتياز، وايضا غيكون عرس رياضي ديال المنتخب المغربي في نصف النهايه. تنتمنى ان الحدث ينمعان ينجحوا في هذه الليله هذه ويخليوا المغاربه والناس ديال هرورة فرحانين ديما. تنقول لملكنا الحبيب ملكنا العزيز الله يحفظه والله ينصره والله يطول في عمره والله يبعد عليه شر الخلق يا رب.